في يوم من الأيام كان موسى يرعى غنم حماه عندما رأى فجأة شجرة مشتعلة بالنار من غير أن تحترق، فدهش واقترب ليرى الحكاية، فسمع صوتا يناديه: لا تقترب إلى هنا، اخلع حذاءك من رجليك، لأن المكان الذي أنت واقف فيه هو أرض مقدسة. أنا إله آبائك، إله إبراهيم وإسحاق ويعقوب. عندها غطى موسى وجهه لأنه خاف أن ينظر إلى الله ويموت. فقال الله: لقد رأيت آلام شعب أبناء إسرائيل في مصر، وسمعت صراخهم وعلمت أوجاعهم، وتذكرت وعدي الذي صنعته مع إبراهيم بأن أعطيهم الأرض التي وعدت بها، فنزلت لأنقذهم من أيدي المصريين وأصعدهم من تلك الأرض إلى أرض الخيرات، أرض الموعد. فالآن هلم فأرسلك إلى فرعون لتخرج شعبي من أرض مصر. فقال موسى لله: من أنا حتى أذهب إلى فرعون؟ قال الله: إني أكون معك، وحينما تخرج الشعب من مصر تعبدون الله على هذا الجبل. فقال موسى: ها أنا آتي إلى بني إسرائيل وأقول لهم: إله آبائكم أرسلني إليكم، فإذا قالوا لي ما اسمه فماذا أقول لهم؟ فأجابه الله: أهيه أرسلني إليكم. فقال موسى: ماذا لو لم يصدقوني ولم يصغوا إلي وقالوا: إن الرب لم يظهر لك؟ فسأله الرب: ما تلك التي بيدك؟ فأجاب: عصا. فقال: ألقها على الأرض. فألقاها وإذا بها تصبح حية. ثم قال الرب لموسى: مد يدك وامسك بذنبها. فمد يده وأمسك بها فصارت عصا في يده. فقال له الرب: اصنع كذلك لكي يصدقوا أنه قد ظهر لك الرب إله آبائهم. ثم أعطاه الرب معجزة أخرى قائلا: أدخل يدك في عبك. فأدخل يده في عبه ثم أخرجها، وإذا يده برصاء مثل الثلج. ثم بمجرد أن رد يده إلى عبه ثم أخرجها ثانية عادت مثل جسده. وقال الرب: إذا لم يصدقوا هاتين الآيتين أنك تأخذ من ماء النهر وتسكب على اليابسة، فيصير الماء الذي تأخذه من النهر دما على اليابسة. فقال موسى للرب: يا رب، أنا لست فصيحا، فأنا بطيء النطق عيي اللسان، أرسل من تشاء غيري. فأجاب الرب: سأضع الكلام في فمك، وأرسل معك هارون فتكلمه أنت بما تريد أن ينطق به. نشأ موسى في القصر ثم صار راعيا للغنم. فكيف حول الرب هذا الفشل في حياة موسى إلى خطة لتحرير شعب بأكمله؟ كانت خطة الله أن يحرر شعبه من عبودية دامت 400 سنة ويخرجهم من أرض مصر. لماذا في رأيك اختار الله شخصاً بسيطاً يعاني ضعفاً كبيراً وإعاقات لإتمام هذه المهمة العظيمة؟ ماذا يمكنك أن تستنتج من قصة موسى عن سيطرة الله في حياتك ورعايته لك حتى في أصعب الأوقات؟